السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ بخير، كلشي مزيان؟ عواشركم مبروكه بالصحة والسلامة يا رب العالمين. الله يجعل هذا رمضان يدخل عليكم بالصحة والسلامة يا رب العالمين، وباش ما نويتو في خاطركم. المهم اول رمضان، اول نهار زعما داير رمضان ديالنا، بغيت نشارك معكم هذا الفيديو. نتمنى تكونوا خفافين ظرافين على قلوبكم، ونتمنى التشجيعات ديالكم. ما تنساونيش اخوتي ب les likes ديالكم والتعاليق الزوينة وال partage، وشكرا بزاف اللي خطيكم، الله يكبر بكم. المهم هنايا نوت اخوتي غسلت ديك المواعن ديال السحور. الصراحة ما نكذبش عليكم، يعني المواعن ديال السحور نخليهم حتى الصباح، ما نقدرش نخدم في الليل. يعني كنوض كنصلي وداك الشيء، كنقرا شوية الحمد لله من القران. يا رب الحبيبي تجعلنا في مقبولين ان شاء الله يا ربي من عنده يا رب العالمين. المهم نوض هنايا كنغسل المواعن كما قلت لكم على الصباح، وغنحول اخوتي الكوزينة، غنشقلبها شقليب، غنحول الكوزينة كاملة غنرون. واخا خملت الكوزينة وصيبتها، دابا عاد بان لي واحد ال plan. المهم تشوفوا واش داكشي مزيان ولا ماشي مزيان. غنقلب الكوزينة سفاها على راسها. المهم تشوفوا شنو كاين. المهم اخوتي هاد الثلاجة هادي بغيت نحيدها وبغيت نقيها في البلاصة ديال الفران اللي وريتكم راه فين هو. المهم انا باقا لي الكوزينة مرونة، حيت شي يلاه نوض ما كملتش حتى بغسل هاد المواعين، صافي قلت نبدلها بعدا عاد نمسح ال potager ونكمل. هنا خوتي بنحيد ديك الفران، وانا نلقى باللي عندي ديك البوطه مورا ال tuyau د البوطه ورا الماكينة. عرفتي تعذبت واحد العادة باش نجبدها، وديك الماكينة ثقيلة ما بغاتش تحيد لي. ايوا غنرون داكشي كامل تحت ال potager، عاود غنحيدو، غنبقى نسلك في البوطه عاد غتسلت لي. المهم بالتحي باش خرج داك البوطه الخوت. صافي بقيت كنجر في ديك الفرنو ديالي زعما الفران، ومع الكوزينة خوتي عندي صغيرة يعني مضيقه بزاف، يعني باش تحي باش انني عاوتاني غنحول ديك سميتو الثلاجة عاود ليهن. ايوا المهم صيبت هادشي بوحدي حيت ما كانش التوفيق اصلا. هادشي نوض صيبتو على الصباح، التوفيق كان خدام، نوض صيبت هاد الروينه على الصباح. ولكن الصراحة ما نكذبش عليكم، في الاخير عجبتني النتيجة، واخا يعني ترونت ودقدقت وعطشوني بصح وجوعوني النهار الاول ديالي جوعت عطشت، ولكن الصراحة عجبتني النتيجة وعجبني الحال بزاف بزاف. ارتحت النفسية ديالي ارتحت، حيت ملي كتبدل خصوصا الكوزينة، ملي كتبقى تبدل شي حاجة فيها هيثا وتبدل الحاجة من الحاجة، كتحس براسك انك ارتحت وارتحت اخوتي، يعني ما النفسية ديالك كتبدل الصراحة. داكشي اللي بان لي انايا. المهم غير جربوها وغتشوفوا. صافي اخوتي هنايا الثلاجة ديالي حطيتها واسيتها، ما خصنيش نلصقها بزاف مع الحيط، داكشي علاش تشوفوني نصيب فيها. صافي الثلاجة جاتني هنايا الفوق مزيان دابا، وهنايا الفران كما تشوفوا هاي فين هي الفران جاني هنايا. الصراحة جاني مع الباب، مع كما كنعرفوا انا ما عنديش سرجم في الكوزينة، كما قلت لكم عندي سريجم غير صغيور كما وريتكم في الفيديو الاخر، عندي سريجم غير صغيور اللي غيخرج من الكوزينة لبيت النعاس. داكشي اللي جاني هنايا مزيان، حيت الصالون كيكون محلول وبيت النعاس كيكون محلول، غيضربني الضو في الكوزينة وانا كنطيب. الا بغيت نصور معكم اول حاجة، ثاني حاجة غيخرج لي الطياب وداكشي من البيبان. المهم هنا خوتي قلت نصايب معكم عاوتاني الفطور ديالي. هنايا نوت كنصايب الفطور ديالي. هنايا خوتي غنصايب لكم بيتزا اللي كلشي كيقول لي شاركه معنا. المهم غنشارك معكم بيتزا ديالي الصراحة اللي كتجي واعرة. عندي هنا خوتي غير الدقيق ديال الزرع وشوية ديال ال force، درت فيه الخميره السحتر، شوية ديال الملحة وشوية ديال سنيده والزيت البلدية الخوت. صافي ونخلطو مع بعضياتهم ونعجنم بالماء دافي، ما كان فركه ما كان هذيك، غير كنلويها خوتي وجمع نقطع منها الطحين كما تشوفوا، وما نفركه ما والو، مرة نديرها جارية مرة نديرها قصحه، يعني اللي بغيتو نتوما. صافي هنايا كان عندي قصحه ما جريتها شي، نجيب السلوفان ونغطيها ونخليها حدا البوطايده باش تزيد تخمر لي. هي شحال ما خمرت البيتزا شحال ما كتجي مزيانه الخوت. صافي غنحط البيتزا ديالي هنايا خوتي ضروري من الخضرة، وكما كتعرفوا توفيق مريض خاصو ضروري الخضرة مسلوقة والروز، يعني الطبيب كيوصيه ضروري على الخضرة، يا اما الصوبه يا اما الخضرة. داكشي علاش هنايا تما سلقت له الخضرة كما تشوفوا، درتها في الكسكاس باش تجي احسن، ودرت الروز تحت الكسكاس. هنايا خوتي جيت صايبت الحشوه ديال البيتزا كما تشوفوا، البصله والفلفله، وهنا مطيشه اللي كنجي وكنديرها بالقوق، كنخليها تسلق وكنطحنها وكنحطها تما وكندير العطريه ديالها ونخليها. هنا الدجاج درت له العطريه ديال الدجاج، صراحة الدجاج درت غير شوية كما تشوفوا، الفخيض واحد شوية ديال الصدر ومع البصله والزبيب. الصراحة تما كبقاو ما نكذبش عليك، لينا منا غير شوية تبارك الله الخير، وما نهار الاول اصلا ما كناكلش. صافي هنايا وريتكم الشرموله ديال البيتزا منين شحرتها وساليتها. هنا غنصايب واحد شوية ديال البريوات الخوض ببطاطا مسلوقه. المهم نتوما غتشوفوا معايا الصراحة جاو واعرين، والفرماج والكروفيت جاو ما نعاودكمش الخوت. هنايا خمرت البيتزا ديالي، بقيت كندوق فيها. الخضرة ديالي درتها طيب، طابت لي يعني الصراحة. واخا خرجت هذا النهار وتومرت على برا، يعني خرجت كان عندي شله سخره وشله حوايج خصني نقضيهم على برا، وخرجت درتهم وجيت صايبت هادشي هذا. زعما تبارك الله عليا، ما نكذبش عليكم والله الا تبارك الله عليا. هو الصراحة شوف الخوت، هو النعاس اللي كيدقدق والنعاس اللي كيمرض. اما بالنسبة باش تنوض وتصيب الشغل وداكشي راه ما كتحسش بالنهار. النهار تبارك الله دغيا كيطير وما كتحسوش بديك العيه وديك الرخيه اللي كتكون فيكم، والله العظيم غير جربوها وغتشوفوا. المهم هنا البيتزا ديالي تقبتها كما تشوفوا، دخلتها للفران اللي يكون عندي مشعول، درتها من التحت وخليتها طيب. الفران يكون مجهز. هنا بطاطا جات ليلة ودرتها شوية ديال الملحة وشوية ديال المايونيز وشوية ديال الزويته وخلطتها. الا بغيتو ديروا شوية ديال الابزار كما تعرفوني انايا الابزار ممنوع في الدار، ما كنستخدمش الابزار. صافي الخوت غنشرب ديك هذاك ديالي ديك البروكولي والقرع وخيزو والبطاطا غنشرملهم مع بعضياتهم بحال هكا وصافي. والروز عاود مني غنقطرو ويبرد لي في الثلاجة حتى هو غنشرملو ونحطو في الطبيصل ديالي كما تشوفوا، ونخليه على جنب. هذاك عاوتاني هذاك التكه البارده مرحبا نحيد منه. هنا la sauce ديالي طابت ديال مطيشه، غندير على البيتزا ديالي ونصايبها وندير لها الشرموله عاود وندير عليها الفرماج وندخلها الفران ونحيد عليا، يعني ماشي غنشعلها الفران، غير غنحيد عليا وصافي، باش منين يقرب المغرب تكون عندي واجدة. غير نشعل الفران باش يذوب الفرماج وصافي. هنا مساليه. غندوزو اخوتي البطاطا، بطاطا اللي سلقتها كما كتشوفوا سلقتها. درت هنا شوية د الربيع شوية د الملحة صافي. هذا ما درت شوية د الكروفيت، واحد 4 د الكروفيطات تماك ولا 5 د الكروفيطات. درت الفرماج موتزاريلا، الا كان فرماج احمر غتجي عاوتاني واعرة. فرماج موتزاريلا وزدت عليها هنايا الفرماجه ديال مثلثة وشوية ديال الربيع الخوت صافي. الكروفيت هنا خوتي عندي مشحر، يعني ماشي الكروفيت خضر، الكروفيت عندي مشحر. بقيت كنمعك فيهم بحال هيثا مزيان باش ديك الكروفيت حتى هو يتمعك ويتقسم لي على جوج هيثا ولا 3 ولا المهم غيتمعك مزيان صافي. غنزيد معاك هاد البطاطا مزيانه الخوت. هنايا عندي الشعرية الصينية والكروفيت عاود واحد شوية باش تعمر جوج بريوات، البريوات هذا من بريوات هذا. هنا خوتي غنشارك معكم العصير ديالي. الصراحة انا في الفطور ما كنديرش العصير نهائيا الا كان بيجيو عندي شي واحد. هنايا بالنسبة للبربه خاصنا ضروري نشربوها، البربه راه مزيانه مزيانه بزاف ماشي شوية. البربه هنا عندي خضراء، داكشي علاش قلت غندير غير جوج كويسات ديال العصير، غير كويسات صغيورين. يعني البربه راه مهمة بزاف بزاف الخوت، غير صايبوها وشربوها راها مخيرة بزاف. المهم هنايا عندي خضراء مع بنانه مع ليمونه وزدت عليها واحد المعلقة ديال السكر. هو زعما الصراحة ندمت درت ديك السكر، كختي درت في عوض السكر درت السمار، وتما درت السكر باش يكون صحي اكثر. هنايا جبت ديك البريوات ديالي قليتهم حيت ما بقاش الوقت باش نديرهم في الفران الصراحة. وانايا ما نكذبش عليكم كيعجبوني مقليين اكثر من اللي كيكونوا في الفران، واخا زعما القلي راه ماشي صحي، ولكن الشهوة ديالك شنو كتبغي وصافي، الله يهدينا. وكان صافي البيتزا ديالي كما تشوفوها وفين هو ملي درت لها بالفرماج البريوات صافي طابو لي. جيت مع المغرب قد نيشان هما هذا من البريوات ديالي الخوت. هذه شليضه ديالي وهذه ديك الطويجن وهذه البيتزا. الحمد لله والشكر لله. هذا العصير اللي كيجي واعر، شوية تسلو شوية تمر واتاي ديالنا اللي مهم في الطابله. عندنا هنايا الكحح اللي تشوفوا والخبز، وهذا الحمد لله والشكر لله عليها. هذا الفرماج ديالي ديال البطاطا كيجي واعرين الخوت، وبالصحه والراحة وشكرا.